نعم الرحيم. اليوم إن شاء الله حبينا نحكيو على حبينا نحطو شوية نصائح بالنسبة للإخوة الطلبة تاع البريمير تاع السنة إن شاء الله باك 2021. إن شاء الله نتمنى لكم دخول موفق إن شاء الله يا ربي. أول حاجة خاوتي نبداو نحكيو على لي موديول. دونك هذا هما لي موديول خاوتي بالنسبة للبريمير. تقراو هيستولوجي، تقراو لومبريولوجي، لا سيتولوجي et la physiologie cellulaire, la génétique, chimie, biochimie, biophysique, biostatistique et les langues. Les langues anglais-français. Donc les langues كيما حنا في بيتنا قريناهم نورمالمون دوزيام اني مع الانفورماتيك. يبقى كل انستيتيو كيفاه فيه لي جزئيه مي تقريبا عندنا 627 اور جلوبال اللي نقراوهم في العام بلي كونفيسيون راكم قاعدين تشوفوا فيهم هيستولوجي كونفيسيون 2 امبريولوجي سيتولوجي كونفيسيون 3 ليسونسيال. هادو هما اللي كاينين بالكونفيسيون مع لو فوليوم اورير يعني الحجم الساعي اون فونكسيون دو موديول يعني بداية الموديول صح. دونك النصيحة الأولى خاوتي اللي حبيت نطرحها لخاوتي أنه المشكل اللي راه صاري بالنسبة لي زيتيديون في أول وهلة هي اللغة. أنه من جهة ما نقدروش نفهموا ستو بالنسبة للإخوة لي زارابوفون ما يقدروش يفهموا الشي اللي يقول فيه الأستاذ وما يقدروش يقراو البولي اللي هو على باز فرونسي صح. وكاين بزاف اللي تشوكاو واللي ادى انهم كاين يبلوكا العام، كاين يدير ترونسفير، كاين يبطل ديريكت راح كاجا ليسونسيال. كل واحد لديه راه غير بال كبير في البريمير اني. والمشكل الاكبر اللي هم الناس تعاني منه هي اللغه. اي اون باراليل كاين مشاكل ممكن نقولوا المود دو في يتبدل بالنسبه للاخوه اللي يقراو ولا يعيشوا في ريزيدونس، حياه جديده، سيستم جديد، كلشي يتبدل. دونك كل واحد وطبيعه تاع التاقلم تاعو. حنا كون نشوفوا نقول كوتي خلينا كوتي بيرسونيل مي حنا كنا نحكيو على الكوتي اكاديميك. دونك اي بوليتيكوب، اي ارتيكل سيونتيفيك، اي كيما نقول حنايا مقال علمي يتقسم زوج انواع صح. نكتبوا بالعربيه باش نفهموا بعضنا. المقال العلمي، سامحوني الخط تاعي شويه ناقص مي حاولوا تفهموا. المقال العلمي متكون من زوج جوانب. الجانب الاول هو الصنف ولا الشق اللغوي يعني الشق الادبي، والشق الثاني هو الشق العلمي صح. دونك متكون المقال العلمي متكون من مفردات ادبيه ومن مفردات علميه. المفردات العلميه اللي حنا نسموهم اللي يسموه لي موكلي يعني المفردات العلميه اللي هما الكلمات المفتاحيه، وعلى اساسهم يتكون ولا يتركب التقييم ولا التنقيط في الكونترول يعني في الاختبارات صح. المقالات الكلمات الادبيه اللي هي تربط بين الكلمات العلميه باش تعطيك واحد النسق تعبيري مفهوم صح. دوك خاوتي بالنسبه للكلمات الادبيه والكلمات العلميه، انا باش نفهم واش هو يحكي الاستاذ واش لازم يكون عندي واحد الباكاج، واحد المخزون ادبي وعلمي باش نقدر نفهم الاستاذ واش هو يهضر، وميم بور لي كومبليمون دولي نفهم واش فيه صح. في الديبي راح تكون نول باسكو تا ديجا حياتك كومبليت تقرا بالعربيه طب سور لو كو تلقى روحك تقرا اون فرونسي راسك راح يتشوكا، وهذا امر طبيعي باش ما تشوك باش ما تقولش كيفاه ولا غارنا نو كامل جميع لي زارابوفون لي فرانكوفون ما كاش عندهم مشكل في هذا الامر. بصح بالنسبه لي زارابوفون عاناو وكامل عانينا في الامر هذا صح. دونك انا باش نطور اللغه تاعي الادبيه والعلميه لازمني ترجمه، لازمني ديكسيونير، لازمني مترجم ولا قاموس صح. حنا في وقتنا انا باك 2011 على كل حال في 2011 كان عندنا المنهل هذا هو قاموس كبير داروه الاخوه المشارقه. هو ديكسيونير من العربيه من الفرنسيه للعربيه، هو تقدر تقول قاموس ادبي وعلمي. فواش كنا نديرو في ذاك الوقت؟ كنا نحكموا البوليكوب ونترجموا بالكلمه، اي كلمه ما فهمتهاش نهزوا الكلمه هذيك ونديروا ونحوسوا في القاموس تاع المنهل
ونديرو الترجمة تاعها بالعربية من فوق حتى نكمل البوليكوب هذاك. من بعد هذاك البوليكوب وهذوك الكلمات نديرهم في كولناج، نكتبهم بالوحدة ونغاردي عندي في اي وقت. مثلا نكون في لاشين تاع الريستو، ولا نكون نقولوا مثلا نكون في البيساح نقرا، ولا قبل ما نرقد نقرا، وين نلقى لوكازيون وين نلقى الوقت نقرا هذوك المفردات باش نحفظهم، باش البوليكوب الجاي تكون الترجمة اخف من الترجمة تاع البوليكوب الاول. هذه من جهة. من جهة اخرى كنا ثاني في ذاك الوقت كنا نديرو ان جروب، هكا جروب تاع 2 3 4 5 ايتيديون، ونتفاهموا كل واحد يترجم كما نقول هنايا بوليكوب معين، وكما قلنا نتبادلوا لي بوليكوب باش نكسبوا الوقت والجهد. فلذلك انا نتمنى من الاخوه الطلبه انهم يديروا هذه العفسه باش يتعاونوا مع بعض سورتو في العام الاول. بالنسبه خوتي اللغه ولا الترجمه الادبيه. الترجمه الادبيه كما قلنا بالمنهل، ولا كاين دوطر تكنيك اللي هما جدد اللي ان شاء الله نبارطاجيهم معكم، نعطيكم كشغل دي في كوتي تكنيك سواء في الوورد ولا بالنسبه لجوجل درايف، يعني لي زاستوس اونلاين ولا اوفلاين اللي يعاونوكم في لا رابيديتي تاع لا تراديكسيون تاع لي مو ليتيرير تاع الكلمات الادبيه. وهذا هو الاتي، يعني بعض لي زاستوس نقدمهم لكم دوكا. بالنسبه خوتي لاستوس الاولى تاع تراديكسيون الترجمه الاوتوماتيكيه، نروحوا لجوجل درايف نحطوا الفيشي تاعنا، نعطيو مثال توكسيكو هذا، من بعد نديرو اوفير افي جوجل دوك، نستناو شويه حتى يطلع، من بعد نروحو الاوتي، نروح ترادوير لو دوكيمون، شوازي اون لونغ عرب ترادوير. كيما هكذا خوتي الترجمه الآنية. يكونوا بعض فيه مشاكل مي تساعدك في الترجمه، تحكم لك بزاف، تكونسومي لك بزاف، يعني تربح بزاف الوقت. هاي ترجمت باللغه العربيه، هذا لو طابلو هذا اللي خدمناه كامل بالعربيه. هذه المهم كاين استيس اخرى تاع الوورد، دوك ان شاء الله نزيدو نحكيو عليها. بالنسبه خوتي الوورد، هذا النص مكتوب كمثال باك مكتوب اون اونغلي. لما نديرو لا سيليكسيون نحطو في الفيشي هذا تاع الوورد، نروحو ريفيزيون ولا ريفيو اون اونغلي. من بعد نروحو تاع كاين لونغ وكاين ترادوير. ترادوير ترجمه صح. كي كليكيو لا ترادوير، كاين ترادوير لا سيليكسيون يعني بار مو سيليكسيوني تخرج لي اوتوماتيك لا نو الكلمه، ولا ترادوير لو دوكيمون انه ترادويري لو دوكيمون كومبلي بلا ما نديرو بار كيما حبيت بالكلمه، حبيت هنايا نديرو ترادوير لو دوكيمون، نترادويريوه نترجموه كيما نقولوا حنايا ضربه واحده. ندير ديتيكسيون اوتوماتيك يعني لا لونغ سورس كيما هنايا اون اونغلي، سي فرونسي حبينا كيما هنايا حبينا نترجمو اون عرب نديرو عرب صح. بعد ما نديرو لا ديتيكسيون اوتوماتيك يعني ديتيكتيو اللغه اللي موجوده في الدوكيمون اوريجينال، ونديرو لا لونغ سيبل اللي هي اون عرب، نكليكيو خاوتي ترادوير. بعد ما نكليكيو خاوتي على ترادوير يجينا دوطر فيشي اللي باللغه اللي حنا نحوسو عليها كيما الفرنسي، ونلقاو لا ديفيرونس بين اللغه الانجليزيه اللي هي اللغه الام واللغه الفرنسيه. نفس الشيء نديروها باللغه العربيه، نفس البروسيس. بالنسبه خوتي للمقالات العلميه، بالنسبه لي مو سيونتيفيك، انا حبيت نبارطاجي معكم واحد لاستيس يعني باش نفهموا برك انه الكلمه ولا المصطلح العلمي يتكون من 3 اقسام، من راديكال ومن بريفكس ومن نكتبوه من راديكال وبريفكس وسوفيكس صح. نعطيو مثلا ليبوغليسيمي صح. دونك ليبوغليسيمي تتكون من 3 اقسام كما قلنا نهضروا عليها. مثلا في الليبو سيلوس هذا هو لو بريفكس، الراديكال هو الجليسيمي سي لو غلي هذا هو الراديكال، ليبوغليسيمي ليبو هو البريفكس،
إيمي هو السوفيكس. بالنسبة للهيبوغليسيمي الراديكال قلنا هو لب الموضوع، كيما هنايا سي لا غليسيمي، لا غلي سي الجلوكوز يتقال الجلوكوز، جلوكوز يعني اللي هو السكر بسيط صح. إيبو المعنى تاعها باللاتينية هو ديمينيسيون يعني انخفاض، هنايا انخفاض. لا سموه بريفيكس جاية من بري يعني افون الراديكال، افون الروت اللي هو الجلوكوز. السوفيكس يجي يكون بعد الروت بعد الراديكال يسموه إيمي يعني باللاتينية يعني لو سون يعني الدم. يعني الترجمة تاع هذا المصطلح اللي هو انخفاض الجلوكوز في الدم. دونك النتيجة اللي نخرجوا بها أنه المصطلح العلمي هو عبارة عن مجموعة من كلمات أدبية نربطوهم مع بعض يعطينا مصطلح علمي. دونك أنا كي نعرف اللغات ولا المفردات الأدبية نقدر من بعد نديشيفري الكلمات العلمية اللي تتكون من راديكال وبريفيكس وسوفيكس. دونك هذا يبقى مثال برك باش بشكل عام تكونوا تعرفوا واش لازم ديروا. وان شاء الله الفيديو الجايين نديشيفريو شاك موديول نديشيفريوه وحده ونعطيو الكلمات العلميه تاعو كيفاه نديشيفريوهم، وان شاء الله تكون حاجه مليحه ان شاء الله نقدموها لخوتي وخواتاتي الطلبه. وربي معكم اي بون كوراج والسلام عليكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع خوتكم والسلام عليكم.